الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعده. قال الله عز وجل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، ويا أشبال الإسلام والمسلمون، علموا أولادكم حب الأقصى، واخبروهم بأنه إن كانت مكة هي رمز لكيان الإسلام، فإن الأقصى هي رمز لحال أهل الإسلام، فما يجري في تلك الأرض المباركة هي علامة على قوة المسلمين أو ضعفهم. أيها الإخوة، إن أردت أن تعرف أحوال المسلمين في أي زمن لا تحتاج إلى كثير دراسة ونظر وبحث. ارمي ببصرك صوب الأقصى وانظر، فإن كانت محررة فنحن في عزة وقوة، وإن كانت محتلة فذلك مؤشر على ضعفنا وغفلتنا. أيها الإخوة، أخبروا أولادكم أن المسلمين لما دخلوا القدس لم يكن فيها يهودي واحد، فليسوا هم أصحاب حق ولا ملاك أرض، مهما تتكلم السياسة أو اجتمعوا أو قرروا، فتبقى الأرض لأهل الحق. أيها الإخوة، وروق الصدى المهدي نور الدين محمود زنكي البطل الكردي الذي حقق الله على يديه النصر في معركة حطين ومعركة فتح بيت المقدس، ألا وهو صلاح الدين أيوبي. أيها الإخوة، علموا أولادكم حب الأقصى. أيها الإخوة، علموا أولادكم أن الأقصى هي قضيتنا الكبرى. علموا أولادكم أن الأقصى هي قبلتنا الأولى. علموا أولادكم أن القدس والأقصى هي ملك لجميع المسلمين، هي رمز كرامتنا وعز أمتنا ونبض حياتنا وموصلة ولائنا. هذه عقيدتنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.